وحامل من دساتي كبير، هم عيني يجمل الساحة، جوها خامل. الهيب هوب بدوني مستوى بينزل بينزل بينزل. مكانتي في الراب كل مجال هتعلى، قالوا لو ترجع دسات اكيد الساحة بتحلى. okay، انا رجعت، بعتذر اذا قطعت. فرحانين على خروجي، بيتوقعوا ان انت كسر. السابع المستحيلات، احني راسي لهم رايدم، لا تعرفونه مات والان رايدم جديد. قالوا ما يملك القوة لان ما يملك معدات، اقسم لو عندي من قبل كان سمعتين السماوات. كانت مدفونة القوة ومن اليوم بتنهض، من خرج من تحت يدي اصبح رايه يفرض. لو في دعم في بلادي لكان من زمان ثاني له الراب العراقي. تشوف الان في المعرض كرامتي فوق الجميع، مو مثل غيري بالفلوس كرامتي يبيع كانهم توم من جيري. يتمنوني استقيل حتى يحتل منصبي، ما يدروا اسمي اصبح على مستوى الراب العربي. underground ملك ال new school، اغاني ما تعجب المستمع شي ما معقول. يا عمي تحشيش تقول، تتذكر حماسي full، جوي من نفس العبيت يختلف عن باقي الفصول. تحدي ضعف مع ضعف، ساحتكم ما فيها التطور، دومها بحالة جفاف. مليت وعن قويكم ادور، الناس يحللوا بافكاري على مزاجهم شيء جميل. ما يقدروا اثقب كل حواجز العالم، هذا الدليل. والان رجعت حميانة الساحة، كل ظنهم بعتزل والتجئ للغزل. حاول تغفر لهم واسكت، لكن طلبوا مني السماحة. الساحة جوها خامل، الهيب هوب بدوني مستوى بينزل. كم رابر اصبح حامل من دساتي كبير، هم عيني يجمل الساحة، جوها خامل، الهيب هوب بدوني مستوى بينزل. ودي خالد كانوا ال rappers ينعدوا على الاصابع، يلعن دراستي ما خلتني اواصل واضاجع. واحد رفعوا له بالملك وهندسة صوت ما يعرف، والثاني حتى يسجلوا له مستعد فلوسه يصل. الله بعثني امحي كل سفاح اراه في ارضي، واحد نقص حرف بلسانه والثاني الكرشه يرضى. نصحك لتسوي رجيم، اسمح الدس اكيد راح تنحف، خله اسوي بث مباشر لا تعلق لا روح الهز. اما التلميذ ابو صدى لحين تبد ما محددة، يتوسل السيف وحتى يرفع لونه بالمنتدى. واحد يقول انا مشغول وهو متابع اكثر من سيسكو، والثاني يعتذر ويرجع وعايش بجو الديسكو.